السلام عليكم الاخوان، جبنا لكم واحد الزليج ديال الاردن. انا صراحة ديال الله جاني اللون ديالو غامق شوية، كيجي الحمام مظلم. الصراحة ديال الله ما عجبنيش نخدم به، ولكن ال client عجبو، ما عندي ما ندير ليه، خاصني نخدم به، حيت كيقول لك يعرف صنايعي وما يعرفش بحال مول الدار. ولكن جا مزيان بعد ما صوبناه. هاد الزليج العبار ديالو 120 على 60 وديال الاردن. صراحة الله هو اللون ديالو مغلوق، ولكن من بعد من تفينا وتقاد مزيان جا impeccable. بالنسبة les niches جا مزيان، درناهم على شكل مستطيل وجا طويل. بالنسبة لل receveur douche كما كتلاحظوا معايا راه جا مزيان، درنا فيه 90 على 90. بالنسبة لهاديك الكليسه حتى هي جات مزيونه. ديروا like واشتراك وتخليو لنا تعليق.